السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفاعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ما هي البيوت الأربعة التي لا تدخلها الملائكة؟ نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وسلم. في البداية يا حبايبي لازم نعلم ان بفضل الله سبحانه وتعالى مجرد وجود الملائكة في اي بيت بيكون سبب لجلب البركة والخير في ذلك البيت بفضل الله. وجود الملائكة يكون سبب في طرد الشياطين، وبفضل الله وأن البيت يمتلئ بالبركة وبالخير والسعادة والسكينة والمودة والألفة. يعني بفضل الله سبحانه وتعالى وجود الملائكة بركة في البيت عظيمة جدا بفضل الله سبحانه وتعالى. أضف إلى ذلك أن الملائكة تدعو وتستغفر لأهل البيت ما داموا يعيشون على طاعة الله سبحانه وتعالى. لكن في 4 أنواع من البيوت لا تدخلها الملائكة. ممكن واحد دلوقتي يقول لي طب ما دي فرصة العمر يا شيخ محمود، ما دام ال4 حاجات دول هيمنعوا دخول الملائكة يبقى نعمل أي حاجة فيهم عشان الملائكة ما تخشش. على الأقل مش هيخش ملك السيئات، فالواحد ياخد راحته ويعمل اللي هو عايزه، ما فيش ملك سيئات هيكتب حاجة، وكمان بالمرة مش هيدخل ملك الموت، فبالتالي نضمن ان ما فيش ملك الموت يدخل يقبض أرواحنا. أقول لك يا حبيبي مش ده المقصود. المقصود بعدم دخول الملائكة أي عدم دخول ملائكة الرحمة. أما ملك السيئات وملك الموت والملائكة الموكلة بالأعمال فهي معنا لا تفارقنا، بتدخل علينا في أي وقت. ملائكة الحسنات والسيئات لا تفارقنا، وملك الموت يدخل في أي وقت يأذن له فيه الله عز وجل بأن يدخل ليقبض روح فلان أو فلانا. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم حسن الخاتمة. لكن المقصود أن في 4 بيوت، تلك البيوت لا تدخلها الملائكة. يا ترى إيه هي البيوت دي؟ تعالوا نعرف بعد ما نصلى على حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم. أول بيت البيت اللي فيه كلب وليس بكلب حراسة. خدوا بالكم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في البخاري ومسلم: إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب. وفي رواية مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اقتنى كلبا ليس بكلب صيد ولا ماشية ولا أرض فإنه ينقص من أجره قيراطان كل يوم، القيراط مثل جبل أحد. إيه معنى الكلام دوت؟ في ناس يباح لهم أن يقتنوا الكلاب. مين هم؟ واحد عنده أرض زراعية خايف على الأرض ديت من السراق فجايب كلب حراسة، يجوز له ولا ينقص من أجرها أي شيء. واحد عنده أعزكم الله ماشية خايف عليهم يجي لهم ثعلب ولا ذئب ولا أي حيوان مفترس فحاطط كلب حراسة، ما فيهاش أي مشكلة ولا ينقص من أجره أي شيء. واحد بيصطاد فجايب كلب صيد معلم علشان لما يصطاد حاجة الكلب يروح يجيبها له لحد عنده، ليس فيها أي شيء وأجره لا ينقص أبدا. واحد عنده بيت، البيت ده كبير وليه جنينة زي القصر أو الفيلا أو غير ذلك وليه جنينة، فجاب كلب وحطه في الجنينة عشان يحمي بيته من السراق ومن اللصوص، ما فيهاش أي مشكلة خالص، بس يحافظ على الكلب بأن هو يعمل له تندة تحميه من الشمس ومن المطر، لأنه كائن برضه حي لابد من الإحسان إليه. وقد علمنا أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن امرأة دخلت النار في هرة قطة حبستها فلا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. يبقى لو في كلب في البيت ما يكونش جوه البيت، ما يبقاش جوه الشقة، إنما يبقى بره البيت في الجنينة ومربوط ومعمول له تندة علشان تحميه من المطر ومن الشمس، وكمان ليه بيت يبات فيه في آخر اليوم علشان لو في رياح أو في أي حاجة أو مطر يحميه من البرد. تمام، ونوفر له الاكل والشرب وكل حاجه ويبقى موجود من اجل الحراسه. اما بقى ان احنا نجيب كلب لولو وندخله البيت وننيمه في السراير ونحميه ونقعد بقى نهزر معاه ونخليه ينجس البيت كله عياذا بالله، فهذا البيت لا تدخله الملائكه. واضح كده؟ يبقى إذن أباح لنا الشرع أو أباح لنا الشارع إن إحنا نقتني كلب في البيت في حديقة البيت وليس في داخل الشقة.
وأباح لنا لو احنا بنصطاد يبقى معانا كلب صيد معلم، أباح لنا لو عندنا أرض زراعية تمام إن احنا نجيب كلب يحرس المكان، أو عندنا مصنع نجيب كلب يحرس المكان، أو عندنا مثلا ماشية عايزين نحميها من الذئاب فبرضه نجيب كلب يحميها في ذلك المكان، وليس علينا شيء، إنما الذنب كله على من يدخل الكلب إلى داخل البيت أعزكم الله. يبقى ده أول بيت لا يدخله الملائكة. البيت الثاني هو البيت اللي فيه تماثيل وتصاوير. المقصود بالتماثيل التماثيل اللي بتتحط تماثيل لأشياء فيها روح، زي تمثال طيور، تمثال حيوان، تمثال إنسان. أما الدباديب والعرايس اللي بيلعب بها الأطفال الصغيرين فلا شيء فيها، لا حرج في ذلك، دي لعب أطفال ما فيهاش أي حاجة بالمرة. الحاجة الأولانية اللي تخلي البيت ما يدخلش فيه الملائكة التماثيل ديت، والحاجة التانية التصاوير اللي متعلقة على الحوائط. طب يا شيخ محمود لو عندنا بعض الصور مش قادرين نستغنى عنها، الأصل إن الصور لا تجوز إلا للضرورة، للبطاقة، للكارنيه، مثلا لحاجة معينة إحنا محتاجينها، لجواز سفر إلى غير ذلك. لكن من باب التخفيف لو كنت مش قادر تستغنى عن الصور دي فعلى الأقل حطها في ألبوم وشيلها في الدولاب. شوف أنا بقول لك إيه، الأصل إنها ما تبقاش موجودة، بس بقول لو مش قادر تستغنى عنها حطها في ألبوم أو حطيها في ألبوم وشيلوها في الدولاب، لكن ما تعلقوهاش على الحوائط. مجرد تعليق الصور على الحوائط يا حبايبي بقولها لكم من باب الخوف عليكم ورب الكعبة وليس من باب التضييق، مجرد وجود الصور على الحوائط متعلقة تمنع دخول الملائكة. وجود التماثيل في البيوت برضو تمنع دخول الملائكة. يبقى نخرج التماثيل من البيوت، والصور لو انتم مش قادرين تتخلصوا منها على الأقل حطوها جوه الدولاب وما تعلقوهاش على الحوائط. النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما عند مسلم: إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه تماثيل أو تصاوير، والمقصود بالتماثيل أو التصاوير التي فيها روح. ولذلك لو عند حضرتك صور، صور للبحر، صور للأشجار، صور للسماء، صور للخضرة، لا مانع من تعليقها، إنما المقصود الصور التي هي من ذوات الأرواح، صورة طيور، صورة حيوانات، صورة إنسان، كل هذه الصور تمنع دخول الملائكة. النوع الثالث من البيوت الذي لا تدخله الملائكة هو البيت الذي عياذا بالله تنبعث منه الروائح الكريهة. بعض البيوت أعزكم الله أصحابها ما عندهمش حتة إن هم يحرصوا على نظافة البيت، تخش بيتهم في أي وقت تجد البيت رائحته صعبة جدا لا تطاق، تمام؟ ما حدش في الدنيا يقدر يقعد في البيت ده 10 دقايق، لكن أصحاب البيت تعودوا على هذا المكان لأنه هم ده طبعهم. واخد بال حضرتك؟ تلك البيوت لا تدخلها الملائكة. يقول صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: إن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. احنا بنتأذى من ايه؟ من الروائح الكريهة، كذلك الملائكة تتأذى من الروائح الكريهة. ولذلك نهانا النبي صلى الله عليه وسلم إذا أكلنا ثوما أو بصلا أو كراثا أن نذهب إلى المسجد. شو قد إيه؟ فنهانا عن ذلك لأن الملائكة هتتأذى من رائحة البصل أو رائحة الثوم أو رائحة الكراث. شوف قد إيه؟ فالواحد لو هياكل حاجة زي كده ياكلها قبل الصلاة بفترة كبيرة، ويستخدم بقى معجون الأسنان إلى غير ذلك أو معطر الفم حتى لا تتأذى منه الملائكة. أما لو شعر إن الرائحة هيتأذى منها الإنسان الذي بجواره فمن المؤكد أن الملائكة تتأذى من تلك الرائحة. يبقى النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. رابع بيت من البيوت التي لا تدخلها الملائكة هي البيوت التي فيها أجراس ويعني اللي بيسموها الجلجل أو الجرس، وليس المقصود جرس الباب، لأن جرس الباب ده ليس فيه شيء، برن جرس الباب عشان الناس اللي جوه تعرف إن في حد بره، دي ما فيهاش أي حاجة خالص. المقصود هنا هي الأجراس اللي بتبقى شغالة على طول، يعني حد معلق مثلا في رقبة قطة جرس عمال بيرن على طول، أو جرس في خلخال، أو جرس في حلق، أو غير ذلك. الأجراس دي تمنع دخول الملائكة لأنها من مزامير الشيطان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما عند النسائي بإسناد حسن: لا تدخل الملائكة بيتا فيه جلجل ولا جرس. الجلجل هو الجرس الصغير مثل الخلخال أو الحلق اللي فيه جرس أو ما يعلق على الحيوان أعزكم الله، لأن ذلك من مزامير الشيطان. أما جرس الباب فليس فيه أي شيء. تلك البيوت الأربعة التي لا تدخلها الملائكة.
شوف قد ايه. فلنحرص على ان بيوتنا تبقى عامره بالملائكه. وصدقوني والله لو البيت ده لم تدخله الملائكة سيكون عامرا بالشياطين. هتبقى فيه المشاكل في البيت والطلاق والنفور وعدم المودة ولا الرحمة، وهتلاقوا البيت مليان بمشاكل ومآسي. أما إذا كانت البيوت عامرة بالملائكة تجد السكينة والبركة والسعادة والمودة والهدوء والرحمة بفضل الله. أضف إلى أن الملائكة تدعو لكم وتستغفر لكم ما دمتم تعيشون على طاعة الله سبحانه وتعالى. فعشان كده لازم نحرص كل الحرص على ان بيوتنا تبقى خاليه من الكلاب. لو في كلب يبقى في الجنينه، ما يبقاش داخل الشقه. ان بيوتنا تبقى خاليه من التماثيل ذوات الارواح او الصور ذوات الارواح، ولو كان في صور مش قادرين نستغنى عنها نشيلها في الدولاب زي ما قلنا. وان يكون بيوتنا تكون بيوت نظيفه رائحتها طيبه بفضل الله، ما يكونش فيها اجراس كثيره الى غير ذلك، عشان تكون البيوت عامره بالملائكه. اسال الله عز وجل ان يجعل بيوتكم عامره بالملائكه، وان يجمعنا واياكم مع سيد ولد ادم صلى الله عليه وسلم في الفردوس الاعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.